Hi guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم فيديو جديده، وهذا الفيديو هذا غادي نديرو اختبار ديال الشخصيه. باش نقول لكم الصراحه، انا اليوم ما كنتش ناوية نصور YouTube video، ولكن شفت واحد ال comment ديال واحد البنت قالت لي ديري هاد الفيديو هادي حيت هي كيعجبوها les vidéos بحال هكا، وانا نقول انا براسي صراحة باغا ندير personality test. قلت okay، نكومباينيهم بجوج، واصلا فيا الملل. واكبر دليل انني اصلا ما كنتش اولا نصور هاد الفيديو هادي ان دابا راه 6 العشية وانا عاد كنصور، وفي العادة اصلا هذا ماشي هو الوقت اللي كنصور فيه، mais على ما نديرو. باش نبداو، I have my computer here، واول test غادي نديروه هو MBTI. المهم، MBTI، I assume كلشي كيعرف شنو هو MBTI. انا براسي كنعرفو، déjà درتو بزاف ديال المرات، وصراحة كل مرة كيتبدل لي النتيجة ديالو حيت هو اصلا داير بحال هكا. Alors انا العام اللي فات باش كنت درت MBTI لاول مرة test كان خرج ليا ENTP، ENFP، لا، ENFP، ودابا عندي ENTJ وقيله، والله نسيت. اخر مرة درت هاد ال test هذا كنت درتو حتى وحده من my followers في انستغرام سولاتني على ال MBTI ديالي وانا نديرو باش نجاوبها، ولكن اليوم غنعاودوه. صراحة نشوف، بغيت نديرو العربيه، واش نلقاها بالعربيه؟ المهم غادي بعدا اول my first time انني غادي ندير test بالعربيه. المهم نسرش، قالت لي نديرو بالعربيه. المهم، اول question تقول: تكون صداقات جديدة بانتظام. ناري كحس بالغرامه. تكون صداقات جديدة بانتظام. دابا انا نشرح لكم. دابا انا كندير صداقات بزاف، ماشي كندير صداقات، كندير معارف، ولكن ماشي they are not all my friends، فهمتوني؟ donc نقدروا نقولوا موافق. تقضي الكثير من وقت فراغك في اكتشاف العديد من المواضيع التي تثير اهتمامك. Well، صراحة كنت، ما بقيتش، زعما شوية، ما بقيتش بزاف، ولكن I'm still. تبكي عندما ترى الاشخاص الاخرين يبكون. المهم انا بالنسبة لهاد القضية هذه على حساب، المرات كنبكي والمرات كتشدني الضحكه، ولكن صراحة غادي ندير ال middle حيت ما متاكداش، على حساب. عادة ما تبقى هادئ حتى وإن كنت تحت ضغط كبير. بنصح لكم، انا I don't stress ديك اللحظه، فهمتوني؟ مثلا par exemple كيكون عندي شي امتحان ولا شي حاجة وكنحس راسي بالضغط وعندي الوقت، قرب الوقت يسالي وما عرفتش الجواب، ما كنت ستريساش في ديك اللحظه، كانت calme، بالعكس كنولي مرزنه اكثر ما باش كيكون عندي، ما كنكونش تحت الضغط، فهمتوني؟ ولكن after that، ملي كنسالي داك الامتحان وكنسالي داك الشيء، une fois كنخرج كنهار، انهيار عصبي. donc في ديك اللحظه ديال الضغط كنكون هادئه، ولكن من موراها I'm not هادئه. donc هما هضروا على تحت الضغط، donc كندير موافق، موافق. المناسبات الاجتماعية نادرا ما تحاول تقديم نفسك لأشخاص جدد وتتحدث غالبا إلى الأشخاص الذي تعرفهم فقط. نحاول نتفكر واش أصلا كنت في شي مناسبة اجتماعية. بصراحة أنا ما كنمشيش نقدم راسي للناس، ولكن أغلبية دابا شنو كيوقع ليا، ما عندي بزاف ديال ال friends، normalement باش كنكون في سرير واحد اصلا دوك ال friends كيكونوا كيعرفوا بزاف الناس، donc automatiquement دوك الناس كنولي نعرفهم حتى انا. ما كنمشيش انا عند شي واحد كنبغي نتعرف عليه، الاغلبية ديال الوقت غير ال situation اللي كيكون فيها كتخليني نتعرف على الناس بزاف. donc نادرا ما تحاول تقديم نفسك، نعم، كنقدمش راسي انا. انت عاطفي للغايه. شنو هي عاطفي اصلا؟ دابا نشرح لكم. انا عاطفية زعما صراحه انا قليل فين كنتعاطف مع الناس الاخرين، زعما وكيبقاو فيا الناس وداك الشيء، ولكن باش كيبقى فيا شي واحد ماشي ما كنعرفش كيفاش نبينها. دابا بقيتي فيا ولكن ما عرفتش كيفاش نبينها لك، كنت اصلا ما كتبانش لك انك بقيتي فيا، فهمتيني؟ ولكن من الداخل ديالي انا عاطفيه، donc غادي ندير موافقه. تحب استخدام ادوات التنظيم مثل الجداول والقوائم. شنو هما القوائم؟ عرفنا الجداول شنو هي، والقوائم ما عرفت شنو هي. انا ديما كنت كنستخدم ادوات ديال التنظيم، ولكن مؤخرا حيت كبرت وتحضرت وليت كنستخدم الادوات، ولكن ماشي بزاف، فهمتوني؟ donc بين وبين. يمكن لاي خطا بسيط ان يجعلك تشك في مدى قدراتك ومعرفتك بشكل عام. لا، انا ديما ثقة في راسي، واخا كنخطا وداكشي، ولكن I know انا زعما خطأت ديك الحاجه، ولكن داكشي الاخر راه probably عارفاه مزيان، زعما غلط واحد ما كيأثرش عليا صراحه. تشعر بالراحة عندما تلتقي بشخص تجده مثيرا للاهتمام وتسرع ببدء المحادثة معه. دابا المشكلة أنا لا أبدأ المحادثات، أنا خص الإنسان يبدا معايا المحادثة باش نقدر نكمل معاه في المحادثة، ولكن باش أنا نبدا الموضوع شوية صعيبة، فيقا شي شوية، نقدر ندير مجهود، نقدر ندير مجهود. تميل إلى اتباع عقلك أكثر من قلبك. نعم وبشدة. تستمتع بالمشاركة في الأنشطة الجماعية. موافق، كنستمتع بزاف. تحب الكتب والأفلام التي تسمح لك باختلاق نهاية تناسبك. لا، open endings، I hate them. هادوك الناس كيمشيو كيتصايبوا مسلسل ولا فيلم بحال هكا وكيخليو لك النهاية مفتوحة وكيقول لك كمل من راسك. لا، ما نكملش من راسي، انت اللي خصك تكمل، ماشي انا السيناريست، راه انت اللي خصك. انا جيت نتفرج في الفيلم. باش انت تكملي القصه، ماشي باش نكملها انا. انت مهتم بالعديد من الاشياء وتجد صعوبة في اختيار ما تريد تجربته بعدها. انا انسان اللي كيعجبو بزاف الاشياء في نفس الخطرة وما شاده حتى شي قنت، كيعجبني كلشي وحتى حاجة ما عجباني at the same time. انت دائما قلق من تحول الامور الى الاسوأ. لا، ما كنفكرش انا كاع. تتجنب الادوار القيادية في المجموعات. لا، ما كنتجنبش الادوار القياديه. انا I love being a leader، وانا كنظن I'm a good leader، والله اعلم. المهم مسوقش. تعتقد ان العالم سيصبح مكان افضل لو اعتمد الناس على التفكير بعقلانيه اكثر من الاعتماد على مشاعرهم. نعم، اتفق. ما عرفتش، هو زوين زوين استخدام المشاعر بعض المرات، ولكن كنظن ان المشاعر هي اكثر حاجة خارجه على الناس، حيتاش why المشاعر ربي عطاهم لينا باش نستخدموهم في العلاقات القريبة لينا، ولكن نهار كتشرك المشاعر ماشي حاجة اللي ما خصك تستخدم فيها المشاعر، كتبقى واحد الحريره، واحد الكارثة عظمى، وانت كتوحل، وهذيك la personne اللي عاونت، اللي تعاطفتي معاها، استخدمتي معاها المشاعر، كتوحل معاك وكتوحلوا العالم كامل. then why؟ تفضل القيام بالاعمال المنزلية قبل الاسترخاء. ما كيعجبنيش كاع الاعمال المنزلية اصلا، انا ماشي ديال داكشي. I wasn't born for that. تستمتع مشاهدة الناس وهم يتجادلون. كنموت على شي حاجة سميتها نشوف الناس كيتدابزو. يا ربي، I love it، I love the tea، I love the drama. اي حاجة كتجي مع الدبزات، مع ال arguments، love to see it. controversial، كيعجبني الصداع ولكن it's entertaining. تفقد الصبر في التعامل مع الناس الذين هم اقل كفاءة منك. لا، غير موافق. انا كيعجبني نشرح للناس، I don't mind نشرح للناس، ما عنديش مشكل، ولكن اذا غنشرح لك خصك تستوعب دغيا. راه اذا ما استوعبتش، زعما ماشي ما استوعبتيش، اذا ما بنتيش ليا مهتم انني جالسة كنشرح ليك وبنتي ليا ما كتعطيش حتى un effort، راه ما غنتعصب، غطلع ليا. المهم، طالما كنت مهتما بمعرفة ماذا يحدث بعد الموت إن كان ذلك ممكنا. لا، عمري ما فكرت غيوقع من مور الموت، ما عنديش نفكر اصلا، داكشي ديال ربي. عادة ان تكون مع الاخرين بدل ان تكون بمفردك. موافقة، كيعجبني نكون مع الناس، people give me energy. ما عرفتش، ما باش كنكون جالسة بوحدي كنكون ما كتكونش عندي energy. une fois كنولي مع الناس، كنولي كنهضر، كنولي كهذا، energy au max، كنولي باغا بحال غادي نجري 100 كيلومتر ماراثون، بحال هكا دايره. من السهل عليك التعاطف مع شخص تختلف تجاربه الشخصية عن تجاربك. well، انا راه قلت لكم قبيلة بأنا من ناحية التعاطف، مثلا كنشوف شي واحد كيبقى يعاود لي على قصة حياته وداك اللعبات، كيبقى فيه، of course انا انسان وداك الشيء، ولكن ما كنعرفش كيفاش نبين لك انا بقى فيا الحال، فهمتوني؟ donc بحال عندي واحد الجفاف العاطفي. دابا انا من الداخل راه بقيتي فيا، ولكن ما كنعرفش شنو ندير باش نبين لك راك بقيتي فيا. donc انا راه كنتعاطف من الناس، ولكن الناس ما كيعرفونيش انني تعاطفت معاهم. yes، كنتعاطف، ولكن واش هما عارفين اني تعاطفت؟ الله اعلم. عادة ما تؤجل اتخاذ القرارات لاطول فترة ممكنه. yes، انا اكثر انسان كياخذ القرارات في اخر دقيقه. ما عرفتش مثلا باش، المهم كيعجبني نبقى نقلب ونشوف واش هادي بصح، واش الناس شنو داروا في هاد الحاجه، كنشوف التجارب ديال الناس، كتسول هذا، كتسول هذا، عاد كنمشي كندير ديك الحاجه، و it takes a long time. donc كناخذ بزاف ديال الوقت باش ناخذ شي قرار. نادرا ما تعيد التفكير بالخيارات التي اخترتها. no، من بعد ما كناخذ une décision صافي، ما كنعرفش نفكر فيها، حيت عطيتها الوقت ديالها الكافي قبل، فكرت فيها مزيان قبل ما ناخذها. after that صافي، une fois خديتك راه ما غنرجعش فيك، ما غتبقيش فيا، واخا تكون القرار غلط راه ما سوقيش. المهم عطيته الوقت ديال التفكير ديالي وصافي، finito، سالينا. احب ان يكون لديك قائمة بالمهام اليوميه. وراه كنبغي تكون عندي قائمه، ولكن واش غادي نطبقها؟ واش غادي نمشي عليها؟ واش غادي نتبعها كامله؟ no، not really. تتجنب اجراء المكالمات الهاتفيه. موافق. انا نبقى نهضر معاك texte، المهم خصوصا une personne اللي ما كنعرفهاش ما نهضرش معاها appel. I feel it's awkward، كنحس بواحد الغرابه، sachant que انا extrovert، زعما راه extrovert ديال بصح، ولكن كيعجبني نهضر مع انسان face لانني نهضر معاه appel، حيت مثلا face كيدخلوا بزاف ديال الاشياء، كيدخلوا التعابير الوجه ديالك، بزاف ديال الاشياء. انا باش كنكون كنهضر مع الناس في التليفون كنبان معصبه، كنبان بحال باغا ندابز، كنبان بحال شي عسكري literally. باش كنكون كنهضر معاك face كيتسمعوا داك ال tone ديال انني كنعلي صوتي وكنهبطو وكنلعب فيه، وديك اللعيبات ديال انك تبين انك داخل في المحادثه. ولكن باش كنكون كنهضر في التليفون راه كنتسمع بحال كنهضر straight، ما كاين مشاعر في الهضرة ديالي، كنبان بحال كنقرا شي نص، صافي، هادشي اللي كيبان. donc هذاك الشيء avoid انني نهضر مكالمات، حيت عارفه راسي غنتسمع بحال باغا ندابز. I don't care، فهمتيني؟ كيبان بحال I don't care، ولكن انا I care، وداك الشيء كيبان انني I care ملي كنكون كنهضر مع الانسان face. داك الشيء كنفضل انني نهضر مع الانسان face ولا نهضروا ميساجات، حسن لي، حيت يمكن لي نستخدم emojis. فهمتوني؟ غالبا ما تقضي الكثير من الوقت في محاولة فهم وجهات نظرات التي تختلف عن وجهة نظرك. نعم، واخا راسي قاصح، واخا كيعجبني ان الراي ديالي انا هو اللي يكون عندي الحق، ولكن هادشي لا يعني انني ما كنسمعش الاراء ديال الناس. كنسمع الراي ديال الناس، ولكن قليل فين الراي ديالهم كنفهم الراي ديالهم ويقدر يقنعني شي شويه، ولكن قليل فين نقدر نبدل الراي ديالي باش يولي الراي ديالي هو الراي ديالك، فهمتيني؟ باش عندنا نفس الاراء. انا اما رايي اما حتى حاجه. ندير المجهود، كنحاول نفهم ونعطيك الوقت باش نفهمك، ولكن واش غنقتنع؟ nope. ما زلت تنزعج من الاخطاء التي ارتكبتها منذ وقت طويل. الاخطاء اللي درتهم صراحة كنتفكرهم مرة مره، واخا صراحة ما درتش اخطاء، درت اخطاء تافهة في الحياه، كنتفكرهم مرة مرة وكنتعلم منهم الدروس. ولكن واش كيزعجوني؟ no، كيجيبوا لي الضحكه، كنبدا نضحك على راسي. انا فيما كنتفكر شي غلط درتو ولا شي تفاهه درتها ولا شي bêtise درتها، كنبقى نضحك، كناخذ الاستفاده، ولكن باش يبقى فيا الحال، no. أنت حريص جدا على عدم جعل الناس يبدون سيئين حتى عندما يكون ذلك خطأهم تماما. وانا واخا قلت لكم كنحاول نوصل المشاعر ديالي وداك الشيء، ولكن دائما كنحاول نبرر للناس. زعما مثلا ملي كيكونش معايا ديك la personne، ما كتكونش معايا، كيكون شي مجمع وكيجبدوا الموضوع ديك la personne هذيك، كنحاول دائما نعطيها اعذار، كنحاول دائما نبرر ليها، واخا تكون غلطه 100%، معروفة انها غلطه، ولكن كنحاول باش الموضوع يتسد، فهمتوا؟ انا كنحاول نبرر la personne باش الموضوع يتسد. ما كنبغيش شي واحد يتهضر عليه خايب قدامي، حيت what's the point؟ علاش تهضر في une personne خايب، sachant que يمكن لك انت واحد النهار تولي انت هو الموضوع ديال اللي كيهضروا عليه هما ويهضروا عليك انت بالخايب. donc الاحسن كنحاول نتجنب داك الموقف ديال انني نهضر على شي واحد بطريقة خايبة ولا نجبد شي واحد في الهضرة ديالي، حيت نقدر نكون انا واحد النهار موضوع ديال النقاش، وحيتاش كيما كيجبدوا une personne معاك راه يجبدوك حتى انت مع ديك la personne. donc كن éviter هاد المواضيع هادو. عندما يمدحك شخص ما، تتساءل كم من الوقت سيستغرقه الى ان يشعر بخيبه الامل منك. غير موافقه، بالعكس، ملي كناخذ compliment I really appreciate it، وها ما كنعرفش نجاوب على ال compliment. يعني personne عطاتني compliment ما كنعرفش كيفاش ن réagir معاها، ولكن عمري ما كنقول مع راسي عطاتني هاد ال compliment هذا راه غيكرر، باقي ما اكتشفتش الحقيقة ديالي ولا شي حاجة بحال هكا. تعتقد ان التفكير في الاسئلة الفلسفية هو مضيعة للوقت. ما عرفتش هذيك الكلمة اللي حدا الفلسفيه، ولكن I will ignore it حيت ما فهمتهاش شنو هي صراحه. ماشي مضيعة الوقت، ولكن ما خصكش تفكر فيها بزاف. donc فكر فيها واحد الدقيقه، حيت ضروري نبقاو نفكروا في الحياة ودوك اللعيبات كما قلت لكم قبيله، ولكن ما خصناش نطولوا في التفكير فيها، حيت ديك الساعة كندخلوا في شي طاب وما طابش وبلاش. كيطيح الظلام، can you see me؟ نتيجة INFP. وين رجعت للباك، هذا كان MBTI ديالي باش كنت في الباك. معنى انا مناضل، ناضل يا مناضل، ناضل. يا ربي، تعرفوا كلشي كيدل على ال boycott، حيت كامل داير على ال boycott في هاد اللحظه. المناضلون هما تسناو، هادشي صغير، خصني نلبس النظر. المناضلون هم الارواح الحماس، المبدعون المؤنسون، اذ يجدون دائما سببا ما للابتسام. شكرا شكرا. نزيدو نقراو على راسي. انا المنفتح. ما تقولوش ليا extrovert هي المنفتح، او كنت عارفه introvert هي انطوائي، ولكن منفتح. المهم انا 72% extrovert، عندي الطاقه. حدسي، حدسي، شنو هي حدسي بالعربيه؟ انا حدسي، كنستعمل الحدس اكثر من الواقع. مركزون على المبادئ 53%، يعني قريبه الان لانني نركز على المنطق، يعني بين المبادئ والمنطق يمكن لك تقول جيت في الوسط. يكون هم افراد بارعون جدا في الارتجال والتكييف مع الفرص، ويحبون الخروج عن التقليد ويتمتعون بالمرونه، اذ يقدرون الحداثة فوق الاستقرار. صراحة انا I don't mind انني نخرج على my comfort zone، حيتاش ضروري ما تخرج على ال comfort zone ديالك مرة مره. 93% حازم. شكون الحازمه داوزن؟ 93% يعني like بحال 100% انا حازمه. المهم الاستنتاج اللي استنتجنا من هذا الفيديو هذا كامل انني INFP، ياكو؟ يعني بدلت ال MBTI ديالي، ما بقاش هو النيت بحال اللي كان مؤخرا. and guys، this is the end of today's video. I hope you enjoyed it. if you did، عافاكم قولوها لي في the comment section اذا بغيتوني ندير لكم another video بحال هادو. وكاع ال test اللي درت اليوم غتلقاوهم في description box باش اذا بغيتو ديروهم حتى نتوما، وعندكم شي test واحد اخر بغيتوني نديرو كتبوه لي حتى هو. بحال قبيلة وانا كنصور like لكم بديت مع 6، دابا راه 7:15 و literally طاحت الظلام، وانا عمري ما كنصور في هاد الساعة هادي، ولكن I did it for you. ماشي I did it for you، I did it for me، حيت انا كان فيا الملل وقلت نبدل الجو شي شويه. and bye، see you in the next one.